عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 807، ونحن في كتاب الصوم. وفي الحلقة السابقة تعرضنا للتقوى كمقصد أعلى في التشريع، في تشريع الصوم. وطبعا قبل ذلك تعرضنا للتقوى في تشريع الحج وفي الصلاة. آه، حقيقة الأمر ننظر للواقع. صوم المحمديين أصبح بلا تقوى، مجرد عادة اجتماعية مقدسة. يكفي أن التفجيرات تحدث في شهر رمضان، يتقرب أولئك المجاهدون إلى إلههم الشيطاني، ليس رب العزة جل وعلا واسمه السلام، بقتل الأبرياء في المساجد وفي الشوارع إلى آخره. ومنذ قليل حدث تفجير هائل في أفغانستان في عرس، وقتل فيه مئات من الأطفال والنساء والحضور. يزداد الأمر في شهر الصيام بالذات. وداعش كانت تنتهز فرصة الشهر من قوسين الفضيل لتقطع الرقاب ولتسفك الدماء. ولم يتوقف في عصر الخلفاء الفاسقين الاعتداء على الذين لم يعتدوا عليهم في شهر رمضان. إذن شهر رمضان أصبح موسما لعدم التقوى، وممكن أن يصوموا، وهذا ما يحدث الآن، لأن الصوم أصبح عادة اجتماعية مقدسة، لكنه صيام طالما أنه بلا تقوى، طالما أن التقوى ضائعة فيه، فهو مجرد جوع وعطش ومعاناة في سبيل الشيطان. الشيطان ده مخلوق فظيع جدا. إذا كنت عايز تصوم أصوم، لكن مش مهم بقى بعد كده أن تفعل ما تشاء. شهر رمضان تحول عندنا إلى شهر للتخمة. هو مفروض أن الإنسان تبقى فرصة أنه هو يستفيد من الصوم صحيا، وربنا قال وأن تصوموا خير لكم. لكن لا، ده أصبح شهر الامتلاء، وشهر المسلسلات بالليل، وشهر السهر للصبح فيما يغضب الله جل وعلا. الناس اللي هم لا يقتلون الناس في شهر رمضان لا عندهم فرصة تانية للانحلال الخلقي ولتمضية وقت الصيام بأي وقت. كان في مثل في العصر المملوكي يقول لك: يا طالب الشر من غير أصل، تعال للصايم بعد العصر. احنا شفنا ان يقول لك معلش اصله صايم، ما تقربش منه، ما تهزرش معاه، اصله صايم. اصبح الصوم مبرر لانطلاق الاخلاق السيئة والغضب والثر الى هذا هيذكرنا برضو بما قلناه سابقا. وعلى فكرة قد يعيب البعض علينا أننا نكرر ونعيد. هذا له ثلاثة أسباب. السبب الأول أنني باحث وأكتشف جديدا لم يكن معروفا من قبل، طيلة من عصر الخلفاء الفاسقين وحتى الآن. بالتالي حقائق منسية ولا بد من التنبيه عليها ولا بد من تكرارها. ثانيا أنني لست مجرد باحث، وإنما داعية، والداعية يلجأ دائما للتكرار وعظا. ثالثا أننا نحتكم إلى القرآن، وفي موضوعات كثيرة متشابهة، وبتكون آية معينة أو آيات معينة في القرآن الكريم تناسب الاستشهاد بها. أخيرا، القرآن الكريم هو كتاب للهداية، فيه التكرار للوعظ. من أجل هذا نحن نكرر، محكومين بهذا المنهج، منهج الباحث ومنهج الداعية. ومن هذا التكرار نذكر أن التشريعات في الإسلام هي أوامر وقواعد ومقصد أعلى.
فمثلا الأوامر في قوله سبحانه وتعالى وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله يحب المعتدين، إن الأمر وقاتلوا ده أمر، لكن هذا الأمر يخضع لقاعدة تشريعية. هم مين قاتل مين؟ الذين يقاتلونكم. وإيه تاني؟ ولا تعتدوا. ليه؟ لأن الله يحب المعتدين. يبقى دي القاعدة التشريعية التي تحكم الأمر. ثم بعد هذا يأتي بقى وقاتلهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. وقاتلهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، الأول في سورة البقرة، الثاني في سورة الأنفال. يعني أن يكون القتال لكي يكون الدين مرجعه إلى الله سبحانه وتعالى ليحكم فيه بين الناس يوم الدين، ما يكونش فيه إكراه في الدين. وطبعا كل الآيات اللي في القتال تذيل بالتقوى. الشهر الحرام الشهر الحرام فمن اعتدى عليكم فتعدوا مثل عليكم واتقوا الله. فهذا هو ما يعني في تشريع القرآن الكريم أوامر تخضع لقواعد، ثم القواعد والأوامر تخضعان إلى المقصد الأعلى وهو التقوى ومقاصد أخرى فرعية خاصة بالموضوع. يعني في موضوع القتال المقاصد الفرعية اللي هي عدم الإكراه في الدين، والمقصد العام كل الأوامر والقواعد هو التقوى. وقلنا برضو ونكرر تاني على ان في النسبة للصيام اللي هو كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. وبعدين جاب ربنا سبحانه وتعالى أتى بالمقصد مباشرة لعلكم تتقون، ومع كده القواعد التشريعية اللي هي في رخص الإفطار وما يحدث فيها، وتعرضنا لهذا. الذي حدث أن الخلفاء الفاسقين ركزوا على الأمر في موضوع قاتلوا، فقاتلوا بقى قاتلوا أي حد، وقاتلوا في سبيل المال بقى، وفي سبيل السلطة، وفي سبيل الفتح والغزو والنساء والسبي إلى آخره. ونسيوا بقى القاعدة التشريعية الذين قاتلكم وتعدون وضربوا المعتدين، ونسيوا التقوى. في رمضان نفس الحكاية، كتب عليكم الصيام مفروض علينا بنصوم. بل حتى بعض الناس في القواعد التشريعية يكون مباح له أن يفطر ولا يفطر، لكن بعد كده بقى ينسى الأصل وهو لعلكم تتقون. ينسى التقوى، وينسى أن الصوم هو وسيلة للتقوى، وأن الصوم هو الشهر الذي تكون فيه أو يجب أن تكون فيه أحسن خلقا وأحسن عبادة. لكن لا، ده أنت بتلاقي الناس بتصوم وعمره ما صلى، لكن ده شهر الصيام بقى، والموضوع بقى واخده متوارث، وأصبح الموضوع بقى زي ما يكون رمضان ده أصبح إله. الناس تخاف إن هي تفطر في رمضان لأن جهاز رمضان يطلع لهم في الليل، ويعني أصبح إله كده بسبب التوارث الاجتماعي لموضوع الصوم وتميز رمضان عن بقية الأشهر. أصبح رمضان ده يعني إيه حاجة لازم نصومه. ويعني بالتالي مش مهم إذا كنت بتصلي أو بتصليش، لكن لا، أهم شيء إنك تصوم. وبعدين بقى عشان خاطر بقى الوقت يضيع بأي طريقة، يبقى في النهار نام أو اعمل أي حاجة، أو تأخر عن العمل، أو أوقات العمل تبقى محدودة، أو مش حد بيطلب. لما أي واحد موظف صايم مش حد هيروح له يقرفه. أهم شيء إن أنت تقضي الوقت بأي طريقة. وبعدين ممكن برضو تشوف مسلسلات، وبالليل تشوف مسلسلات، وتروح تسهر بقى في عند الحسين وعلى القهاوي وعلى بتاع، وليل للصبح صباحي حتى مطلع الفجر، كله فيما يجعلك تنسى الصيام. ومن السهل جدا ان الواحد يسب الدين وهو صايم، وعادي جدا ما فيهاش حاجه، لانه اصله صايم، يعني ما تقربش منه، اصله صايم. ودول طبعا زي ما قلت ان دول الناس المسالمين. اما بقى الناس اللي هم المعتدين فعندهم بقى شهر الصوم هو شهر التضحيه بحياه البشر المسالمين. رمضان برضو يعني ارتبط بقى بحاجات خاصة به، في حكاية الأكل، في حكاية العزومات، في حكاية الحلويات الخاصة به، الكنافة، ما أعرفش إيه. وده كلها متوارثة في مصر، يعني من العصر الفاطمي، لأن الفاطميين في عصرهم دخل المصريون في دين التشيع أفواجا،
وعرفوا بقى الحفلات والمواكب والولائم وكده، وكان الخليفة هو اللي بيعمل الحاجات دي، وينبسط أول لما الناس يدعيهم ويعمل لهم يذبح لهم كذا إلى آخره، وتنعمل حلويات من نوع معين. وهذا ما حافظ عليه يعني المصريون وغير المصريين، في أن رمضان له طبعة خاصة أو نكهة خاصة، وبيعتبروها عبادة. وبعدين يعني في هذه العبادة لا مجال فيها للتقوى. كل واحد مننا له ذكريات الطفولة في رمضان، أيام زمان، ويتذكرها بقى بشغف، أيام ما كان أبوه قاعد وبيسمع بقى يستمع إلى المنشد وهو يقرأ أو يغني بالقرآن الكريم وماسك السبحة، وبيستنى بقى الإيه المدفع لما يرمل، وبعدين الأم بقى عمالة بتشغل وبتحط كذا كذا وتعالى يا بيت روح يا واد، ويجتمع كلهم حول الأسرة. ده يتميز به رمضان، وده بقى اللي خلى رمضان شهر مقدس عند الناس. وزي ما قلت يعني يقترب أن يكون إلها في مخيلة العوام. ده كله يعكس غيابا للتقوى، وده كله بقى حاجات اجتماعية لا شأن لها بالتقوى الإسلامية، كما قلنا أن التقوى هي المقصد الأساس في تشريع العبادات. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.